على كل حال كيسنجر قال لهم être l'ennemi des États-Unis est dangereux. Être l'ami des États-Unis est fatal. إذا كنت عدوا للولايات المتحدة فهذا خطر كبير، أما إذا كنت صديقا لها فهذا خطأ قاتل. لأن أمريكا ما عندهاش مشكل تشد حليف من الحلفاء ديال التقليديين عبر التاريخ، انت ولاو تسلموا كأكلة سائغة للإيرانيين، أو باش تفاهم معاهم باش كذا إلى آخره. حيت الإيرانيين نقول لكم شنو باغيين. الإيرانيين القضية بسيطة، الإيرانيين باغيين الحرمين. واش عقلتيوا على هذا الكلام؟ شكون اللي قالوا لنا ولا ما عرفتيش شكون اللي قالوا لنا؟ شكون اللي فيكم باقي عاقل؟ الحسن الثاني اللي قال لنا هذا الكلام السيد الرئيس. الحسن الثاني في عام 1983 في المواجهة ديال الخميني قال له شوف راهي الا مشيتي حتى يعني وصلتي هددتي الحرمين راه غنعلنوا الجهاد. راه نقول لكم دابا راه كاين التهديد ديال الحرمين، لأن إيران عندها حسابات. إيران هي دولة قومية، ما نخرجهمش أنا من الإسلام، ولكن البنية ديال الدولة الإيرانية هي دولة قومية، والدول كلها تقريبا قومية مع الأسف الشديد. ولهذا ماشي الدول ديال الخليج اللي غادي توقف في وجه إيران إذا ربما ما يتخيل أنه يعني حماية أمريكية متخلفة. فأنا كنقول هذا الشيء لأهل السنة، سواء دول الخليج أو مصر أو الدول ديال المغرب العربي أو تركيا، أو أنا ما كنقول لكمش توحدوا وديروا الخلافة الإسلامية، هذا الشيء بزاف عليكم ما تقدوش ديروه وما تنفكرش فيه. أنا كاع تنقول لكم غير شوفوا كيفاش ديروا، تنسقوا الجهود ديالكم حتى يصبح لنا وزن. لم يعد لنا وزن، لم يعد لنا وزن، مشينا في حالنا إلا أن يشاء الله. على كل حال اللي بان لي باش نبدا لكم واخا هادشي مؤسف، أنا اليوم ربما يكون آخر لقاء ديال الأمانة العامة هذه السنة هذه، يعني السياسية والدعوية الله أعلم. كنت بغيت زعما نجي يكون كلامي أكثر تفاؤلا، طبعا ولا بدا شي شوية، غير ما بغيتش نطول بزاف، راني طولت فهمتيني ولا. يعني مع الأسف الشديد هذه الحكومة ديالنا يعني كلما لأن أنا عندي واحد الفكرة، ولكن انتبهت أنها خاطئة. واحد الفكرة لاصقة في الدماغ ديالي، كنقول أنا حنا ماشي معارضة محترفة. حزب العدالة والتنمية ماشي معارضة محترفة. حزب العدالة والتنمية هو حزب عنده مرجعية إسلامية. المرجعية الإسلامية ديالنا ما كاتب لنا الله تعالى لا نكونوا معارضة ولا نكونوا موالاة. حنا إلا شفنا شي حاجة مزيانة كنقولوا مزيانة، إلا شفنا شي حاجة الأصل هو هذا، في الآخر غنوليو معارضة محترفة بالزمن فهمتينا، لأنه تيدفعونا لهذا الشيء. كنت كنتخيل أنه هذا السي أخنوش إلا جا ربما سيفتح له ما لم يفتح لنا نحن من قبل في الحكومتين السابقتين فهمتينا ولا، وينجز. ونحن إذا استطعنا أن نساعده نساعده، وإذا استطعنا ونصفق له إذا كان من الضروري. وديك الساعات الحزب العدالة والتنمية يولي هامشي في المغرب، ولا ينجح مرة أخرى، ولا يجي ولول. بيني وبينكم ما نجمو فو إلا كان الحزب، إلا كانت الدولة غتطلع، هذا هو المهم عندي. هذا الدولة خصها تطلع وتقوى وتكون صحيحة وتخدم ولادها وتكون عندها الصحة مزيانة والتعليم مزيان. هادشي اللي كان كيقول لنا هذا السيد، كان كيقول لنا الصحة. انتم حيت ما كتعرفوش الصحة، أنا غنجيب اللي غادي يخدم الصحة فهمتيني ولا إلى آخره، والتعليم كلشي قالوا. من الصبر ترجعوا لذاك الشيء اللي كان كيقول السيد الرئيس. خلي الارقام، غير داك الشيء اللي كان كيقول بفمو بالخصوص الصحه. انا كنعقل على الصحه، بل كان كيوجد واحد الخينا للصحه حتى تجبر يعني كيهلك الصحه ديال واحد المواطن فهمتي بلا الله الى اخره. هذه الحكومه هذه الاخوان الكرام، هذه الحكومه هذه دابا يعني انا غنقول لكم شو المشكل ديالها. ماشي ما كتعطيش الفلوس ولا دابا الفلوس كتعطيهم. انا كان عندي موقف مختلف قلت لكم، لانني كنت متخوف على البلاد. داخلين حنايا من بعد الاحداث ديال اوكرانيا ما كليناش عرفنا فين داخلين. قلت كل شيء اللي طبيعي ملي تتجي ظروف صعيبه تيخبي الفلوس الى اخره تحسبا
لما سوف يقع. ها هما دابا هذاك المراحل كلها يزناها الحمد لله، هما عطاو واش تحل شي مشكل. الطلبه ديال الطب خارجين، الناس ديال الصحه خارجين، ودابا باش تقدروا الناس ديال الصحه اسكو صافي دير. انا دابا واحد السيد عنده واحد البنت مريضه بغا يديها للمستشفى، اتصلت انا بواحد السيده في المستشفى، طبيبه الى اخره، قالت لي راه لي زانفيرميي دايرين اضراب مفتوح. عاد قدرت شنو هو الاضراب ديال لي زانفيرميي. واخا تسمع الحاجه ما كتعطيكش، مجرد السماع ما تيعطيكش صوره واضحه ملي كتشوف بعينيك الاثار ديال داك الشيء. دابا تخيلوا دابا لي زانفيرميي دايرين الاضراب، شكون اللي غادي يعطي لهاد الناس الدواء، شكون اللي غادي يقابل هاد الناس، شكون اللي غادي يبدل لهم، ما عرفتش شنو الى اخره. كيفاش هادشي؟ الانسان خصو اون برانسيب هادشي هذا ما نوصلولوش، فهمتيني ولا لا؟ ودابا والناس ديال العدل فهمتيني ولا لا، راهم داخلين وجايين الاخرين. الوغ يوم بلوس عطيتي الفلوس بهذه الطريقه، معناها ان هذه الحكومه هذه اللي كنت كنتخيل انها يمكن ان يقع الاصلاح في عهدها وعلى يدها ونظرا لمكانه رئيسها الى اخره وكذا، واذا به يعني انها تسيء. لان المشاكل الاخوان ماشي في السياسه، ماشي هي الفلوس مهمين، ولكن في السياسه كاين شي حاجه سميتها السياسه. اب كيزير على ولادو وتيشرح لهم باللي تيزير عليهم باش يبني لهم الدار، حسن من اب كيدور معاهم وغادي يموت ويزيد مع الطريق ويخليهم في الكرا يخرجوهم مالين الكرا. وهذاك اللي الاول الا شرح للناس ووضح لهم، فهمتيني ولا لا؟ وحنايا دابا كل مره كنبغيو حنا نصلحوا الجره، هو تينوض يخربق علينا. ديك النهار مشى تيقول الاخوان ديالنا النواب البرلمانيين ديال الحزب ديالنا بالخصوص وديال المعارضه كلهم، انتم عندكم، قال لهم زايدين ناقصين. هذه كان خاصها بصراحه، حنا كنا غنرفعوا فيها رساله لجلاله الملك وتجنبنا هذا الشيء، قلنا بلا ما نحرجوا سيدنا وصافي خليها. هذا انسان ما واعيش تيقول، لا يعني لي نول، لانه هذيك راه اسقاط لمؤسسه دستوريه هي الاساس اللي هي البرلمان. لان اللي تيقول هذا الشيء المعارضه راه من باب اولى تيقولوا الاغلبيه. شنو هي الاهميه ديال الاغلبيه عنده؟ المعارضه اللي كتواجه معاه ما داش فيها. وفهمتيني؟ لو عاوتاني مؤخرا عاوتاني شنو قال السي انت؟ قال لك الحمد لله اللي كنا معاكم حنايا. انت السي اخنوش اللي طلعتينا في 2011، انت اللي طلعتينا في 2016، انت 125 جبتيها انت، ولا حين انت يعني خسرتي الماء ديال المغاربه اللي كيشربوا منه، فهمتيني ولا لا؟ باش تكثر الدلاع اللي ما لقيتي لما تبيعوا، انت اللي جبتي لنا داك الشيء. ونقول لك واحد القضيه، احنا حمدنا الله اللي كنتيو معنا. انتوما اللي خاصكم دابا تعضوا يديكم اللي ما لقيتيوش محالنا معاكم ديك الحكومه، لانكم راكم كلكم خاويين زاويين. حتى واحد فيكم ما تيعرف يقول حتى كلمه. اش كتقولوا؟ راه سي اخنوش، راه السياسه راه ماشي هي الفلوس، السياسه راه هي المصداقيه وهي الوضوح والصراحه والصدق. والله الا كتجيني كتشبه غير لهذا الرئيس ديال فرنسا، غير كتخبط وتزبط، فهمتيني ولا لا؟ وما عرفتك فين غتمشي في الاخر. الله يحفظ معاك والله العظيم. راه واخا دابا الحمد لله كيف ما كان الحال، حنا كنتجاوزوا هذه المشاكل اللي كدير لنا وحده مع الوقت والفلوس وما نعرف شنو الى اخره، ولكن هذا الشيء ما عاطيش الخير.